نصات عندنا نفسنا نحسرنا ترديهاني أنا نخوم يقد في حق زربان اوكي يا بعد العالم مش حاجي سلت سن سات صرفن سن سلت صرفها هاي سوكي تأجمي يقولون جن أنا سوالها تتعرفي كيف أدني جن سلت صرف قال جن نخوم يقد في أنا يا فرحات أنا بحكي يا ذا سوى يبتي دلور كله كذا غني يتعرف نيره مالتي يا بلك يا كم زيركم ملاسكي thank you so much نبي لب مالتي لبي شارم كن حكي أنا غني توحد أطلع مالتي بس لا تنزل بقى يا تعامل مالتي ذا سوى يا قبل متصرفتات كده بله يلن كل نجارات كنا أنا غني حجي كرع سلدون للو بقى كرع تعطى من قصنا يا غاي لومني بقى مسحواتك جاي بقى صار من قصنا تبعيله فتيغ فرحات السوشيال ميديا كلها تعطى لله أب من سي كني عبيد تعطى دولو حاول تعطى دولو لغيم يغي بزحات ما تسميهم السوشيال ميديا تعطى هاي ربيع قدر كني بشي ما يدمرتو ناتي كبر ذهبوا بسنجمن سنك ذم لك إيري مساي كنا مع جوات تعطى دولو نقول نجر نجورا خني كلها أنا طوعنا النجر مالت ناتي ذي كورس نا كلها أنا مالت حاجة دفرة يا أبا مالدي أجيب قال يا قدرتات كلام له نيرو هون غني فرعاتي تعالف حلفيو أو غني جدا حد الشيء جنبرتينا وكالو قال له مش الله تي هو تسي قد السوشيال ميديا فرعيني كم خون على غن كم يكرن عرض غينه لازم نذكر كسايد لنا هو أينو حجين تيريو طبعا مستمز تعرفوا انت تيريو صارت حزوز لك مستمز تعرفوا تعرف كم دليل كترجعن جن مستمز تعرفوا قال خم تعرف كلها جن صباح يكون حجين عملت الروس قدم حجي مساحات ساعات نيرا ذكرى دي خارو أرامينو تبهال مساحات ساعات نيرا نسخاجن سلت تعرفها زنبركا كم جيرون بوستي لو محرقة قد يفاتهم مساحات ساعات أرامينو تبهال نيرا أرامينو تبهال على جيمر رسي خيا نوح جرا لها بتقول فعمت قال جرا حجرا لا أرمانا دي غي أرمانا ني أرامينو أرو بالي أرمانا زوجي يا تفلتا أي سلام مو بيكون خريك حج أكون تحصدلك يا وش تصدق اللي قاعد يا شرقوا يا هو حجي إذا متعرف قرأت لك إن شاء الله صار زمتك جيم كان تسعير كان تقطعن زي تعرفوها توينهم قاعد تتعرفون بر زي تعرفها كسبعي تتعرف مهناتو على مستم تتعرفها مستبع أسكا نفت نبانا متعها سيترفكاني تردهاني مسانة تتعرف مالتي سامسون تعرف كلام اسكا كلام يا تكون بالي اللي فرعاتي يا بعد ذوي كم تركي مزرابكم يا أنا يا رحيقة هم نوركو ولا كم تعرفوا ويد ولا نوركو نجارات نيرو نخلي أو كذا بتكذا نصو مالتي ترى ليكي جين قال لي هوتي مالتي لا كل كذا نشي اوكي انتم تقيم كم كاي قريتها قلب لهم كان كلام كاتملس تطعيني مساحات تبع سوق سواتها لو ندي انتاي غير يوم دلم نعم ده في يوم نسمتهم هون ولا منا تصنم نتصلون ندي بعلم ذم طوقة تفرسوا ما يفرسوا ولا عاد شو ممكن يوفي مرنا عند ولا عاد نجا رديكي شو ممكن يدخل هذا ولا عاد نجا رديك تاورت تحسرت ودي أنا نجريمه أنا تاتا نجريمه تاتا ذبون تاتا بك هذا إناف تاتا تبعيده يا إيرترا بمن فلت أوروبا بتاتا تفلت وخالد تفلت نجري يا قال نقر بالي لا سوشيال ميديا ولا عادات كلها نقر عادات يقولوا تركم بالي ذا حقي واحد هو مالتي زدت بالي نقر اللي من قستي انا بس ذا حقي لا تقدر ان لك هذا دي معاري يا شمي قطوع شمي تعطيتك كيفين ذو على حضرت بين مالت وده دي معاري يا دو فورجيت مي قدر صحن كبرتك يا رب كذا لو ذا حركي معاري يا مان هو قومي قوم تحفظ الله غاي كبرتك كم وقت كذا لا فزوي شير عيني سمعني فرعيني سمع الله فرعي هو فرعاتي بازوي يا كم زبركيو جيجات هات قال ملي بلك علنا نقول لها انا مالتي تجيجاناتي من قاركي كم خلت جزي سعرك هذا عيني كم زغمزي كي مزرابكي قال غني بطعمي دسلني مالتي هذا نجارات كم زغم زركات طرفنا قال تني يساكي لها يا دونا نازل قال ما عاد فري عيني يا قدامي تماطعتي اسك متى راح نجي من هذه قدامي ما حارج قال لك هذا
زفرعيني حرج قال من أصلاقيني يا وحتى لا ما طعتني قدامي ما طعتها حارج تقبل كاريت ما طعتي شغورتي لك هذه شكرتي يا يلو أكلت أريد كأب عينها تقبرن اوكي كاريت ما طعتي أمري ساسا جزين تنكبلل زفرعيني بديني صعينك ويعد الأسبسكي بربر تقير يا زفرعتي وما طعتي تقطع اوكي يا تعالكي فرعيني ماشي زيارة طبعا هذاك اللي بلاقي علينا بنا حاجة هو تيجي حاجي لا انا اي مسألة اللهم بريني انا هراك وأما أشعرين كان كل خاني دا أمو تبوط أو ترى Thank you Dan Howie bam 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 تم lagi mana guys ولا لا ما عاشتها تقردا فري أبيت با يبلين دابان واه أنت يو شو قلت سينا دنيش زي واه دنيش أنت يزدا نيا دنيش دنيش أنت كبر نحن لا بالعيا بل ليه ندنيش هو أوان كلا بالعيا خيك أعرف كهاي بل كان عزيزني كان غير لي لا بالعيا ما أنا قدرت نقول دي ما أنا كالي كولجيت أبزي أمزي أنقبل اوكي جيس فلار جيس فلار نملا فلار فاميلي فلار كلها هذا طوتنا هذا طوتنا هذا جايس يا عطنا او ماي جاد كيف الاشياء فلاور اي ملتنا نقبركم يا سلام عليك يا واي ده كيري اتاك امتى تقيم وتنيول وتا تا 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 مثل بون وين بجاون انا حلونا با انت تقيمون اليوم لا يا تقيري من دي يا اخي انا سيني ايوه ثانك يو اقعد لكم بلادي تم نجيبنا جايز ليتس جو دبل تاب سكرين اقبري طو عندها مسكن تم نجيبنا 55 فونت ليتس جو طو تريو مالهم 8 قلم بتحملوا مالو حلفهم كم زلو بتابتاب تريو مالهم 8 قلم بتحملوا مالو بتابتاب تاب سكرين جايز انت خيركم كاسنا يقبروا ذا وينيك حلوه ليه 4 فينال جايز فري أبين تباني تريد هذا تصبل ترى كي تقطع كذا كل ما مخني تستمتع ذلك نوع أنا يكون كو قبر اللي مقبرة جن نوع شلت قور كي معه مركوت يكون هذا اوكي اي تكملوا نها طيب فرقت قبر هو انت يدي فرقت اوكي قبر انت لا تعدي لا لو شنو قال مسل مش هذا قولك زنا دفرعين حلونا با ولا دي قبر قبر كم حدا قلنا لنا ولا دي ما عارف او ماي جاد جيس فلاور صدر لون دانا عيني استمتع جلس كسر الكيس وجلس كسر السنين مقبرهم وين حيوصدوها ان او كلها قلاف قلقا نحس قلاف قلقا متحسقون النار جيز زي اسنايب كي تحققوا كيدو جيز تايمين علي يو ستينكو جيز وين نحكي يا اخي برادري معاري جوها يا صبورني يا اخي اوطينا غزي جيز ويني نو سناي فلس الشغل يا سناي ودك معاري سناي هذا صبورنا عليوس اول غير الميني ويلي هذا
تكبر هنا وا حسابتنا حسي تقطعها